صباح تونسي. مرحبا بالناس الكل على موجة الإذاعة الوطنية التونسية 9:13 دقيقة. رجعنا مرة أخرى على موجتنا وفي صباح تونسي، وهذه ساعتنا الأولى. مازلنا كنتلقى اللقاء معكم أنتم في ساعتنا الأولى. كما تعودوا تلقاو معنا فقرة سؤال دكتور. ضيفنا اليوم دكتور سمير كشباتي، طبيب مختص في الأمراض المفاصل والعظام وبمستشفى الحبيب ثامر، وأستاذ جامعي اختصاص مفاصل وعظام بكلية الطب بتونس. نتحدث شوية على آلام الظهر اللي هي عندها برشا أسباب الحقيقة، لكن حابين نركزوا على السبب، معناها المرض الشائع اللي يتشكيو منه برشا ناس. ومن بعد نفسروا بالضبط شنو هو المشكل، ومن بعد تلقى معنا شيف مكرم الينجي كالعادة في الكوجينة باش طيب لنا بريوش اليوم محشي، ما نعرفش حلو وحار. من بعد الاختيار أكيد الشيف يقولنا بالضبط كيفاش نحضروا البريوش، خبز بريوش هذيا في الفور. وفي آخر ساعتنا الأولى يكون معنا وائل بن جمعة مختص في جودة الصناعات الغذائية، نتحدثوا معاه على أواني الطبخ اللي تكون صحية، خاصة قرب رمضان. نعرفوا بداية الأمهات هكا في الدار تجدد شوية في الأواني الكل تستعملها. هذاك علاش حابين ننصحكم احنا وقت اللي تمشي باش تشري شنو أفضل نوع تاخذوا اللي يكون صحي وما فيهوش مضار. في ساعتنا الثانية تكون مع دقيقتين نوتروت كالعادة صابر جلاسي، خبير ومكون في السلامة المرورية، يعطينا مجموعة من الإرشادات والنصائح لكل مستعملي الطريق. وبعد جيب حذانا زميلتنا عواطف الشابي في فقرة زين الداري اليوم مع ديكور باش تكون نصائح جديدة بمناسبة حلول شهر رمضان المعظم، إن شاء الله مبارك على التوانسة الكل. خليكم معنا ملا تابعونا كالعادة، نشوفوا الوضع الوبائي في بلادنا كيفاش بالضبط، نعملوا تقييم وتحيين آخر أرقام زادة فيما يخص الحملة الوطنية للتلقيح ضد فيروس كورونا، وين وصلت الأرقام اليوم. انتم تنجموا تفاعلوا معنا إذا كان عندكم تعليق ملاحظة على الباج اوفيسيال نتاعنا الإذاعة الوطنية التونسية، كيف تليفوننا 71 844 404 على ذمتكم الكل. نتعدي وتو مباشرة سؤال دكتور. ضيفنا الدكتور سمير كشباتي، طبيب مختص في أمراض المفاصل والعظام بمستشفى الحبيب ثامر، وأستاذ جامعي اختصاص مفاصل وعظام بكلية الطب بتونس. صباح الورد، مرحبا. صباح الخير منى، شكرا للمستمعين للقناة الوطنية. مرحبا. استماع أي نجموا يسمعونا ويشاهدونا ديجا. المشاهدة خارقة العادة. اليوم مش نحكيو على مرض هو موجود بكثرة، ونجم نقولوا اللي آلام الظهر هي يعني الأرقام توري اللي 90% يعني يتكون من أمراض وآلام الظهر. وباش نحكيو على آلام الظهر باش نحاولوا نبسطوا شويه باش نحكيو على شويه مكونات سلسله الظهر. مساوش اللي العمود الفقري هو هيكل هام في البدن، واللي يعني الركيزه واللي الانسان ما نجم يقف الا خاطر سلسله الظهر هذايا بيباد، يعني هو الانسان الوحيد اللي يمشي على ساقيه وذاك عنده آلام الظهر. فيه بالطبع في فقرات، ونلقاو الجهه العنقيه والصدريه، واحنا اللي باش نهتموا بها اليوم هي القطنيه، يعني لا ريجون لومبير اللي فيها 5 فقرات. والفقره مش متكونه، هي متكونه من عظم، ولكن بين العظمه يعني بين الفقره والاخرى نلقاوها ما بين كل فقره نلقاو قرص ولا عقده، سكون ابل احنا لو ديسك انترفيرتبرال. الديسك هذا فيه حاجتين، هو اولا عنده قيمه كبيره ياسر في المرونه وفي الحركيه نتاع سلسله الظهر. ما نساوش اللي الدور نتاعو هو يهز البدن، دونك الثقل والكل يعني باش يقع امتصاص الصدمات اللي موجوده على العقده، والحركيه نتحركوا وندور ونطبسوا واحد سي جراس او ديسك. يعني الديسك هو اللي بالعقده هذه هي اللي باش تمكننا في الحركيه وفي يعني الحركيه والليونه نتاع سلسله الظهر. فيها حاجتين، فيها كيف نقولوا كالقلب نتاعها كله ماء بيفو، فهمني. وبالطبع هي محصوره يعني بستركتور اخرى اللي تلمها باش ما تخليهاش تهرب. في وقت اللي يقع فيها جروح على مستوى مش النويو، العقده تنجم تكون تهرب، واذا يعني نقولوا احنا كالفتق
فهمني. وهالفتق هذا هو نسميه الانزلاق الغضروفي، واللي هو يتسبب في نسميه احنا لا لومبوسياتيك. وبرشا يتصوروا اللي يعني السياتيك هو مرض يعني معطيله ولا من الناس الاخرى ولا فهمني. سو لو بلان سيانتيفيك وميديكال شيء يعني موثق وعلمي وما عندنا فيه حتى ادنى مشكله. هذه يعني هذا الهيكل الاول اللي هو هيكل عنده دخل في الام الظهر. وقت اللي يتطور يتولي انزلاق الغضروف. خلف الفقره من التالي باش نلقاو المفاصل الخلفيه كما اي كل مفصل، باش نلقاو فيها القروش الغضروف، باش نلقاو فيها السينوفيال، واللي في بعض الحالات خاصه عند المراه في سن معين وقت اللي ثم تولي بدينه، تولي سمنه، تولي كرشه خارجه، تولي منقشعه التالي، يولي ما نساوش اللي العقده الاحتكاك يكثر، ما نساوش اللي العقده تهز ثلثين من البدن، يعني البوستيريور ولا المفاصل الخلفيه عندها الثلث الباقي نتاع الوزن عندها هي. بالتالي وقت اللي نقولوا اللي الغضروف يتهرى هو بده يكون زاد يعني هالهيكل هذا هو يعطينا هالالام هذه. بالطبع سلسل الظهر مش عظم ومفاصل وانما يعني هو مشدود بعضلات، والعضلات هذه زاد كيف عندها دور كبير ياسر. عندنا العضلات الاماميه والعضلات الخلفيه اللي هما دونك لي زابدومينو لي سبينو. وقداش نعرفوا اللي من الناس كيفاش حاجه ويقول لك ظهري يوجع وما يعطيش علاقه مع الشيء هذا مع العضلات وقيمه العضلات في شد ظهر. وثم هيكل اخر هام ياسر خاطر حكيت قلت باش نحكيو على اللومبوسياتيك ولا عرق اليسار. هو هيكل لاموال بينيير. تنساش اللي في المخ عندنا الكل عنده باش يبعث لي كورسبوندونس نتاعو الكل باش تعديو في كانال فهمني كي الكانال الراشديان وبتابط لاموال بينيير وباش تقف في الفقره دي 1 يعني ال1 فهمني دي 12 ال1 ومن بعد باش تعطينا سكون ابل احنا لا كوت شوفال. شنو لا كوت شوفال؟ لا كوت شوفال نتاع المراه يعني فهمني. هي مجموعه من الاعصاب وكل عصب في الليتاج نتاعو يخرج الممثلين نتاعو اللي باش يمشيو يقوموا بالدور نتاعهم. العصب هذايا راهو ما يعديش الدم خاطر برشا يقول لك مشيت كويت ومشيت يعني تسمع حكايات غريبه جدا في الام الظهر ولا في اللومبوسياتيك. بالطبع هي غلطه فهمني. هو عصب والداخل احنا ما نوصلوش ما هو سوبرفيسيال. وثاني حاجه الدور نتاعو هو يعدي الحساسيه والحركيه. هذاك علاش بعد ساعات هو يقول لك الوجع تهبط لي على ساقي. حتى الاصبع الكبير ساعات يقول لك الاصبع الكبير ولا الاصبع الصغير. هذيك باش نشوفوها انا هي العصب اللي ممسوس يعني وقع فيه. هو واش قلنا ثم انزلاق غضروفي ولا لا. البارتي نتاع النويو باش تهرب وتمشي ثم فتق تهرب ما بين الستركتور اللي تلمها. واذا هربت التالي شو باش يعرضها العصب هو خارج. دونك باش تعتبوا اذا عتبته باش يقع فيه التهاب وباش تعطينا التابلو كلينيك هذا الالام على مستوى الظهر وبعد ساعه تهبط على الساق كامله وتعطي تنميل وقت اللي يكح ولا واحد ثم كي الكورون في الساق. كلهم هذوما اشاير عندهم علاقه بالسكنابيل احنا لا لومبوسياتيك كومون اللي هي موجوده بكثره ونلقاوها عندها حتى عند الشبان. ربما الرجل اكثر مش مربوطه بالعمر معني هيك. لا هذه مش مربوطه بالعمر على خاطر نلقاوها هو الانزلاق الغضروفي نلقاوه عند الانسان اللي قام بخطا فهمني في رفع حاجه ثقيله يعني بطريقه غير سليمه. هاز حاجه ثقيله دار بيان سور لي تروماتيزم هذوما كلهم يتسبوا في الانزلاق الغضروف. اما هو الديسك راهو صحيح وماهوش باش يقع فيها الفتق هذا بكيفيه هكا. تلقى عنده تسألوا تراكمات فما ساعات من الصغرى تلقاه نلقاو عنده كان عنده الم الظهر والتطور نتاعها باش يكون طبيعي انه باش تتطور الانزلاق الغضروف. دونك الهيكل هذا نتاع الاعصاب هو اللي وقت اللي يتعطب العصب يعطينا الوجاعه. والوجاعه هذه هي سيت اون دولور نوروباتيك يعني نتاع عصب فهمني وتهبط وتمشي وتاخذ لو تراجي نتاع العصب هذاك. عليه واحد تمشي للصباع الكبير واحد للصباع الصغير. ساعات ما يفهموش ما يقولكش ظهر وساعات يقول لك لا مشكله في ركبتي ولا في ساقي. يقول لي لا يقول لي ظهري ما في حد شيء الوجاعه هذه
وبعد ساعات حتى يجيونا المرضى بتصاور على ساقه وعلى الجامب وعلى البي اللي هي يعني سيت اون رادياسيون. فهمني بعد كي ترجع يعني وتتبعوا يعني بالتشخيص الوجاعه السبب نتاعها هو على مستوى الظهر، لكن مش نلقاوها يعني باش تتكلم ولا باش تبرهن على العطب هذا العلامات والاعراض سلون الرادياسيون نتاعها. احنا ذكرنا شويه من العلامات نتاع المشكل هذايا. شنو قلنا ساعات اللي هو ثم التابلو كلينيك زاد موجود، مش موجود بكثره، لكن الانسان تلقى عنده سكون ابيل حنا اون بوتونس فونكسيون ما ينجمش يتحرك، ويكلموك يقولوا لك راهو عنده الام كبيره ياسر عكش على مستوى الظهر، واي حركه تتسبب في عطب وفي الام كبيره. سمعنا اللمبوغو وبالضبط شنو يعني سو البلان يعني الديسك، حكينا على الديسك وعلى العقده وعلى القرص هذا. القرص هذا هو اللي ما فيش يتغذى بطريقه غريبه، فهمني انه ما فيش عروق، يعني يا با دو فاسكولاريزاسيون، وفيه يعني النيرفاسيون تاعو على يعني كي نقولوا على خارج الديسك يعني فهمني. يعني وقت اللي توصل الفيسور هذيك ولا الليزيون في اخر العقده، وقتها الفلو نيرفوز الالام. دونك في اللمباغو هو يترشق الديسك فيه دي فيسور فهمني، ويعطي هذا التابلو هذه هي عكشه كبيره ياسر، تيبس كبير ياسر على مستوى الظهر، وتلقى عنده لي مسكول سبينو اللي هما معقودين فهمني، واي حركه على مستوى الظهر تسبب في الام كبيره ياسر. دونك هذه سي اون فيسور دو نتاع العقده، وقت اللي تتطور فهمني هذه في الحاله الحاده نداويوهاش، هذه الحاله الحاده اللي العكشه ما عادش تنجم تتحرك، الراحه والاستلقاء على حاجه مستويه، ونعطيو بالطبع ادويه للالام لي زونتيان انفلاماتوار وحاجات يعني، وادويه حتى للتيبس هذا نسميوه احنا الميو ريلاكسون. بصفه عامه تتعدى في وبودون سومان يتحسن المريض، اما باقي يقعد متعرض. دونك احنا بعد ناخذوه اون شارج باش بور ايفيتي لي ريسيديف باش ما يعاودش ينكس مره ثانيه. هذوما الحالات الحاده، لكن في الحالات العاديه ديما الوجيعه ولا هو الم الظهر مزمن واللي كما نقولوا اللي يمرض اليوم راه باش يقعد ديما متعرض انه باش يعاود يمرض مره اخرى. وقتاش؟ وقت اللي كل مره يعني اذا يبعد على الوقايه. دونك احنا دور الطبيب في الاختصاصي هو انه يقوم بتوعيه المريض ووريه شو الحاجات الوقائيه باش المريض ما يعاودش ينكس وتتعرض له الاعراض هذه مره ثانيه. ونذكروا منها احنا هما لي فاكتور، شو هما لي فاكتور يعني لي فافوريزون ولا ديكلونشون دو لا لومبالجي، واللي هما نجم نقولوا يتسبوا في يا اما في الجروح على مستوى الديسك والا على مستوى الفقرات الخلفيه المفاصل الخلفيه. وعندنا نقويوا العضلات نتاع الظهر نتاع العضلات الاماميه، السلوك نتاع الشخص فهمني كيفاش يقعد، ما يطبش على ظهره، ما يهزش ثقيل، ولا اذا هو في خدمته ملزوم انه يقرب الحاجه. ونجموا حتى اللي متعرضين ولا يسوق برشا فهمني نعطيهم مثلا يلبسوا كسرته سنتور لومبير، هذه تبدا رونفورسي، ما يلزموش يكثر منها خاطر هي بيدها بون تنجم تضعف لنا في العضلات. لكن نقولوا له مثلا باش يقوم باكزرسيس فيزيك برياضه معينه كما يمشي على سقيه ولا سباحه، وعندنا 6 اشهر يعني ما شاء الله يعني الطقس يبدا باهي، نجم يستغل باش يمشي يعوم. علاش احنا ننصحهم بالسباحه؟ ننصحهم على خاطر وقت اللي البدن يبدا في الماء تتنحى كل لي كونترانت نتاع البوا. وما حكيتش على البوا بيان سور، وحطينا كاش نجبد لك النقطه هذه زياده في الوزن، جانب كبير ياسر وظهرت كل الدراسات سواء على المفاصل نتاع الركبه ولا الجونارتروز ولا على سلسله الظهر. علاش؟ على خاطر ما نساوش اللي في الشيره القطنيه عندنا اون بون بارتي نتاع البدن راهو الديسكوات هذوكم والفقرات هذوكم هو اللي باش يحملوا يعني كيف كبير ياسر من الوزن نتاع بنادم، كيما الركايب يعني، وكنا قد تعرضنا له وحكينا عليه. دونك البدين واللي عنده زايد الوزن
ولو عندنا مشكله كبيره ياسر الحقيقه في بلادنا، وانا على حسب تجربتي فهمني المتواضعه، كل ما تطلعوا تلقاها في 80 في 85 يقول لك والله ما ناكل في حد شيء، ولا يعني ثم شغل بعد تركز معاه وتشوف تلقاه اللي هو ياكل الحلو ويسخلوا اللي الحلو ما يسالش، تقول لك لا والله ما ناكل حتى شيء، ما الحلو ولا العكس فهمني. العجين والناس مش منظمه وتاكل في اي وقت معين، وربما يكون اختصاص يتكلم على فهمني شيء هذاك على الحكايه هذه. دكتور بكري شويه قلت لي بالنسبه للرجال ربما عندنا حالات اكثر من نساء. لا انا اغزر لي في الانزلاق الغضروفي نلقاو اكثر عند الرجال، وهذا تنجم تفهموا علاش، على خاطر نلقاو الرجل هو اللي متعرض اكثر من المراه بحكم العمل نتاعو، اذا يطبس يهز الثقيل وعنده يعني لا شارج دو ترافاي بلو دور كو شي لا فام، يعني اكثر من المراه. ومن بعد في سن ال50 عندنا المراه تفوت شويه الرجل وعندنا المفاصل الخلفيه. علاش؟ خاطر في سن اليأس ونلقاو انه المراه باش تسمن، باش العضلات نتاعها باش تترخف، باش ظهرها باش ينحني، باش تبع الكرش نتاعها، بك التوازن اللي قلنا دو تير ان تير باش يتبدل وتولي الركيزه على المفاصل الخلفيه، وبالتالي دونك عندها ارتروز انترفيزر بوستيريور، ونجم يكون حتى عندها دي ديسك، وهذا هو السبب يعني نتاع الالام الظهر عند المرأة. شوف اللي نحكيو عليه هو 90% يعني هما أمراض متداولة وربما كنا متعرضين لها، يبقاو لنا ال 10% اللي لازمنا ديما نتفطنوا لها، وخاصة الطبيب اللي يجيه المريض عنده آلام الظهر أنه ما يلزموش ينسى اللي ثم أمراض أخرى فهمني اللي هي سبب آلام في الظهر أقل يعني نسبة لكن أخطر فهمني، منها الأورام، منها ليزانفيكسيون ونعرفهم يعني هذاك علاش الكشوفات اللي بعد ساعات في بعض الحالات هي اللي تثبت وتشخص الحاله بالضبط. اللي وحتى في وقت اللي تسال المريض تلقاها الاوجاع ماهيش يعني اوجاع ماهيش كما الاوجاع اللي نلقاوها عند المريض اللي عنده مثلا الزق الغضروفي ولا عنده الارتروز. هي اوجاع ميكانيكيه، الاخر لا العكس فهمني، تقوموا من النوم، اوجاع ما تتحسنش بالادويه اللي نعطيوها واللي تحسن المريض الاخر. دونك ديما البوس الوري وما نخليوش انه لي ديغنوستيك خاطر يبدا المرض بالام الظهر على خاطر يمس كما فهمني دي تيومور ينجموا يكونوا واحد، والحمد لله فهمني اللي هذوما حالات قليله ياسر بارابورو لو كبير ياسر نتاع لي لومبالجي ولا اللومبوسياتيك اللي نشوفوها. اما دور الطبيب انه بالنسبه لي كل الام الظهر يلزموا يعني يكون بكيفيه قطعيه يليمين لي كوز هذوما كي سون غراف ولا لازم. دكتور نمشي على توا للتشخيص والعلاج، واحنا حكينا بكري شويه قلنا برشا المشكله نتاع الظهر هذه يقولوا له راه فما عرق الاسي مرض العصر هو مرض العصر يلتجئوا انه يمشوا يداويوا معناها بالعربي ويقول لك هو مش يقول لك نداوي هو يسالك يقول لك هو عرقساء، اذا قلت له عرقساء يقول لك لا يعني ابعد انت ايش مدخلك يعني كان مش خدمتي فهمني، تو نمشي نريق روحي وحدي فهمني. وبون وثم سوء الحظ فهمني اللي ناس تعتبر اللي ماهيش حتى بارا ميدسين يعني شعوذه فهمني، تمشي تداوي بطرق غريبه جدا خاطر ils sont très agressifs فهمني. ثم اللي بالموس وثم اللي باليحرقوه ويكويوه يعني اشياء بعد يرجعونا احنا المرضى، وبعد ساعات يرجعونا في حالات اخطر، يجونا افيك دي باراليزي، يجونا افيك دي باراليزي على خاطر مشى ويقول لك هذاك يمسد ويعمل. احنا ننصحوا انه المستمع اللي يسمع فينا اللي الامراض هذه راهو هي موجوده بكثره وتشخيصها سهل ياسر والعلاج نتاعها كيف صحيح اللي في بعض الاحيان تستعصى الحاله فهمني
واللي عنده وجاعه وتقعد دخلوا الشك. اي فهمني. اللي يخوف دكتور هو برشا يهرب يقول لك هذه مشكله نتاع عرق الاسهال، نمشي للطبيب يقول لي لازمك عمليه جراحيه، وهذه عمليه على الظهر ديما تسمع فلانه تقول لك لا يفك عليك عمليه تخوف. صحيح، ويقول لك جيتك باش تهربني من العمليه، وهذا ممكن. أي. انا باش نقلب الايه يعني الصوره، فهمني. المريض اللي يمشي الجراح يعني في اغلب الاحيان ينصحوا بالعمليه. الور كلوي ما تستحقش عمليه، ما يستحقش العمليه. هذه في الواقع نتاعنا، فهمني. واحنا نطلبوا من الناس اللي عندها الام في الظهر ولا انزلاق غضروفي ولا يعني عرق الاسهال. كنا راهو عندنا عرق الاسهال الكاتر ال5 على اليمين وعلى اليسار، واس ان يعني موجود نورمالمون. كل انسان وقت يتولد عنده هالعصب هذا، وقت اللي يقع يعني كتقول انت تعطب، وقتها يعطي الاشاير هذوما نتاع الانزلاق الغضروفي. شو نقولوا له؟ احنا نقولوا له يشوف مثالش يا الطبيب والطبيب نتاعو، فهمني، العائلي، والطبيب العائلي نجم يبعثه هو للطبيب المختص في امراض المفاصل والعظام. امراض مش هما وقت يلقى البونكارت فيها جراحه ما يركزش على كلمه جراحه ويلقى مفاصل وعظام يقول لك، ولكن الجراح هو جراح يعني باش يلتجي الى الجراحه، لان هذه هو الحل، الاختصاص نتاعو، فهمني. دكتور معناها حابين نطمنوا الناس، معناها راهو الحكايه مش بالضروره اللي عندك المشكله هذيا، معناها راهو 90% من العلاج يرتاح ويرجعوا نورمال. واحنا من بعد كما قلت لك نوعيهم بالاساليب الوقايه باش ما يعاودش ينكس مره اخرى. وهو بده يقول لك راني صحيح. العلاج ادويه مثلا، ادويه بالطبع، الادويه هنا، والعلاج مش وصفه طبيه، هو عده جوانب، وراهو دخل بجانب كانك ما عملت حتى شيء، وما تصورش الوصفه الطبيه وهما يعرفوا. يقول لك ويسال، يقول لك يا اخي الدواء هذا يبري ولا هو الغضروف وقت يضعف ماهوش باش يرجع. ومش في تونس بركة، عنا في كل بلدان العالم، يعني لازم نحافظ عليه، لازم نحافظ عليه. القرص كيف اذا ثم انزلاق غضروفي يعني، وحتى اللي يعملوا عمليه وبرشا ناس دخلوا وعملوا لهم سكانير قبل ومن بعد يلقاو نفس ليماج يعني. دونك هو التهاب على مستوى العصب داكوردو. وعندنا ظاهره اخرى، المريض يدخل يقول لك انا نحب يرام، فهمت، تفسروا وتقولوا راهو خاطر احنا ديagnostic كلينيك يعني ما نتسحقش على ليميت بون في دي راديو، يقول لك اعمل لي يرام ونحب بون تفهموا. مالك وقت تفسر له وتقول له من بعد شو نعمل بها انا اليرام. اليرام عندي التشخيص وعندي الادويه اللي لازمك تستعملها وتتحسن. وراو اليرام ماهوش يزيدنا حتى شيء، واليرام ماهوش دواء، ماهوش علاج، هو يعني هي تشخيص المرض. بالنسبه لك انت المرض انا عارفه شنو. بون يليكزيرس من بريسيون بعد ساعات على الطبيب، سواء في التشخيص المرض ولا حتى في الراحه، فهمني. خاصه اذا مده العلاج طويله شويه ولا والحاله مده العلاج انت والمريض كيفاش. شكاي تنكا ابار، واحنا هكاك اون فونكسيون يعني. كل مريض هو مريض واحد، ما عندكش باش تقارنه بمريض اخر، ولا ما عنديش منو يتجبد شك واحد. كل واحد عنده الخاصيات نتاعو، لانه كل مريض عنده شنو باش مريض، فهمني، شنو هي العمل نتاعو، شنو ما الشارج نتاعو، شنو الستريس اللي عنده، فهمني. لازمك زياده تاخذه بعين الاعتبار. عنده قيمه ياسر. احنا نشوفوا برشا ناس ما عندهم حتى شيء على مستوى الظهر وتعملوا حتى اليرام وما تلقى حتى شيء، وتلقاه متشنج وتلقاه واحد. ونعرفوا اللي التشنج العصبي يولي واحد نسميه احنا لي بسيكوسوماتيك على ظهره، فهمني. ويعطيك بالضبط يعني كأنك عندك كما انزلاق غضروفي ولا، فهمني، الاشاير وما بينهم، وفي الاخر بالكل تلقاه عنده، فهمني، الانهيار العصبي، فهمني. دكتور بعض النصائح بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل الانزلاق الغضروفي بعد ما ياخذوا العلاجات نتاعهم، شنو كيفاش طرق نمط الحياه كيفاش يعيشوا مع حياتهم اليوميه، شنو هي السلوكيات اللي يبعدوا عليها؟ هو الانزلاق الغضروفي هو يقلق، يعطي وجعه كبيره ياسر، يعطي تيبس على مستوى الظهر، ووقت تبدا حتى الحاله متطوره ما نجمش من هنا لغادي يعني صعيب باش يجي
في اغلب الاحيان احنا يجيبوهم لنا المرضى فهمني يبداو ما نجموش يمشيو. به احنا اول حاجه هي نشخصوا المرض، نبداو نعطيو العلاج على الالام. اول حاجه يلزم الوجاعه تتنحى. اولا وقت تخف الوجاعه نجم تفهم المريض اكثر، هو يتمان فهمني، واحنا نجموا نطمنوه خاطر اعطينا خاطر تحسن. وبعد نعطيو الادويه اللي ضد الالتهابات، باسكو نحكيو على انفلاماسيون وقعت على مستوى العصب فهمني. في حالات قليله ربما نلتجئ الى الكورتيزون، ما منصحش انا على خاطر الكورتيزون يستانس حتى بها المريض ويولي لوتو ميديكاسيون. وكما نعرفوا الادويه في تونس يعني اون ديليفر لي ميديكامون او باسيون من غير اوردونانس، ما نعممش، اما لكن هذه موجوده ونشوفوها. وما نساوش الادويه هذه وقت تاخذوا فيها يعني لازم ناخذ بعين الاعتبار شو هما لي زونتيسيدون تاع المريض، عنده الدم، عنده السكر، عنده القلب، شو هما الادويه اللي ياخذ فيها. يعني هذه الكل يلزمنا ناخذوه بعين الاعتبار كاطباء فهمني. والوصفه الطبيه هي ماهيش الوصفه اللي باش تعالج المريض، كما قلت لك ثم عده جوانب. ونعطيه ادويه زاده الميرولاكسون باسكو عنده تيبس فهمني، وايامات من راحه باش ينجم يستلقي وبشكل جروح هذيك تتضمد، وباش ومن بعد ندخلوا في العلاج باش ما يعاودش ينكس. هنا يجي دور العلاج الطبيعي، تقويه العضلات، في كيفيه ثم حتى ديزيكول دودو فهمني. اون فيت يوريهم سلسول الظهر مش متكون، شو ما الاعراض بالضبط، وشو ما الاشاير، وشو طريقه العلاج الوقائي فهمني. كيفاش يقعد، كيفاش بيطبس ماهيش ثقيل، كيفاش يقوم بالحركات فهمني حتى تمارين رياضيه بسيطه، لا حتى حركات بسيطه. وتو مع البورتابل ولا السمارت فون يعني تحل تدخل اي سيت تلقى فيه الحركات وتلقى المعلومات والحمد لله. يعني حتى كان مش المراه ولدها ولا فهمني قريبه ينجم يوريها الشيء هذا. واضح دكتور. للوقايه بالنسبه للناس اللي ما عندهاش مشكل هذا لكن نتجنبوه كما حكينا احنا زياده في الوزن، فما رفع الاثقال مع التراكم ثم دراسه هي ياسر وما عنديش برشا من اللي خرج يقول لك كان تنقص 6% من الوزن نتاعك فهمني، الالم نتاعك تنقص بكيفيه كبيره ياسر، يعني طابت حتى اكثر من 60 و70% الالام والحركيه كيف الحركيه نتاعك تتحسن سواء على مستوى الظهر ولا مستوى الركبتين. معناها صح نقولوا التغذيه سليمه بالنسبه للنشاط البدني ويضعف لازم يضعف. عندنا في تونس الكلمه هذه تقلق برشا عباد وتدور انه كانك باش تعاقبه تقول له ضعف فهمني. وضعف مش يعني ما تاكلش، والريجيم مش يعني الانسان يبطل من الماكله، يعرف شنو الكيفيه نتاع الحاجات اللي لازم ياكلها وني بلوس فهمني. يعطيك الصحة دكتور، شكرا لك على حضورك بحضينا. دكتور سمير الكوشباتي طبيب مختص في أمراض المفاصل والعظام بمستشفى الحبيب ثامر وأستاذ جامعي اختصاص مفاصل وعظام بكلية الطب بتونس. مشكور برشا على حضورك بحضينا دكتور. الناس اللي ما تابعونيش من بداية الحصة تنجموا ترجعوا تشوفوا الفيديو صوت وصورة على صفحة الفيسبوك للإذاعة الوطنية التونسية، وتعودوا تشوفوا وتسمعوا أن سائح وشنو حكينا بالضبط في فقرة سؤال دكتور. تو 9:41 دقيقة شوي يخر الدكتور حكيم يعطي نصيحة جديدة، ومن بعد نسمعكم صابر باعي لله، وراجعين معكم باش نكملوا ساعتنا الأولى من صباح تونسي. تسمعوا اليوم في الإذاعة الوطنية من ماضي 3 ل5 قضية رأي عام مع ليلي الحسين.